هلا شباب، رجعنا فيديو جديد وحلقة جديدة. حطوا لايك، اشتراك، يلا نبلش الفيديو. طبعا هسه تقولوا لي انت ايش قاعد تسوي بدرستون برست يا شباب؟ طبعا انصدمت اول ما شفت هاي كلمة صالون، كان هنا مكتوب لا لانا صالون هيجي، واول ما شفت هنا ماكو لانا وواقع الكرسي قلت اكو شي. فاني بحثت باليوتيوب وشفت حرفيا، شوف هاي طلع الاظافر مال لانا. شوفوا هذا المكان، صدمة والله. شوف لانا محبوسة هنا وماكو اي شي، اي شي، كل شي ماكو. ما قاعد اعرف ايش قاعد يصير بدرستون برست، والتحديث تغير وكان رجع لحديث قديم. اكو تحديثات قديمة لدرستون برست رجعت اعتقد. ما هاي السيوف، وهنا where is she؟ والله ما ادري يعني ايش صاير بدرستون برست. هسه عود نشوف شغلات اكثر همين. يا شباب، يعني اني لبست اي شو جيت اصور، قلت خل اصور لانه يعني صار هواي شغلات غريبة بدرستون برست. يعني ما ادري ايش صاير، لانا ماكو بعد. يعني حاولت ابحث، يعني هواي حاولت ابحث باليوتيوب، هواي حاولت ابحث، يعني كل شي ما فاد، ما فادني اي شي وما لقيت، لانه بعد التحديث جديد. يعني تخيلون انه صار له 15 ساعة او البارحة نزل التحديث، مو البارحة، يعني صار له 15 ساعة، 10 ساعات كذا. اي والتحديث يعني جديد بعده، فاكيد يعني ماكو معلومات عليه. ما ادري، بس والله راح انا انصدمت اول ما شفت هذا الشي، قلت والا انا ايش صاير داير بدرستون برست؟ شنو يعني؟ انا ذكر بالتحديث القديم كانت لانا تعبانة، وبالتحديث القبله كانت لا، كانت يعني شوية ما تريد، بس التحديث القبله كانت تعبانة. وهذا التحديث لو نربط كل الشغلات ببعض حنكتشف انه مؤسسة الماب جيجي هي اللي اعتقد سوت بيها هيجي، لانه يعني انا ما حكي لكم قصة لانا بالضبط، انا ما اعرفها، لا يعني لا ادور عليها القاها احكي لكم اياها تقريبا كلها. بس والله انصدمت من اللي صار، يعني درستون برست تتحول من درستون برست اللي نعرفه كله قبل عرض ازياء الى شغلات تخوف وهاي السوالف. يعني يا شباب، يعني شلون هذول الناس ما قاعدين يعرفون يعني وين لانا راحت؟ ليش صار هيك؟ انا طلعت المركز السادس، شلون ما ادري. لا سويت skin سريع سريع، ترى انا سويت skin هيك سريع بس عم اصور، قلت شلون انا طلعت المركز السادس ما ادري. استبروا وكل صور يعني مو هنا كانت اكو لانا، مو هنا كان اكو لانا. هاي وحدة عربية. عربية، عربية طبعا عربية، يعني شنو الذكاء؟ هلا هلا هلا. يا يحجون هلا. هذول بغير عالم يا شباب، طبعا ما يعرفون بسالفة ولا انا ولا هاي السوالف، اصلا ما يعرفون بيها، ما جايبين طاريها. يا شباب الساحة حراويكم، اول ما ندخل ال game حراويكم شغلات هواية اكثر على درستون برست. ويعني شلون هنا لانا موجودة، لا تشوفوها لانا بعيد، لانا موجودة، لا نقرب نلقى لانا. ها كانت موجودة ال game اللي راح، شلون اختفت؟ oh my god. طبعا ما علينا ايش حنسوي، بس خلينا نبحث اكثر. طبعا يا شباب شوفوا هنا لا نلقى ورد، وهنا اكو شغلات هواي، وكرسي لانا ومذكرات لانا كلها رايحة، يعني عشان اكو هنا مذكرات، هنا بعد المذكرات هاي مالتها، بس بالهاي بالثالث ال user مالتها مختفي، وهاي المذكرات كانت فوق مختفية، وصور لانا كلها بس محطوطة صورة جيجي وصورة مؤسسين الماب اللي هم هذول وكل هاي صور لانا، هذول الباحثين مال لانا. طبعا يا شباب هسه نرجع ننزل نفس المكان، غريب والله انا استغربت من اللي قاعد يصير. شلون يعني هاي لانا وين هاي قلدوها؟ يعني اكيد، بس والله استغراب هاي ليش هيك؟ شو ايش كاتبين؟ she be. اكيد حتطلع معلومات، وانا اول ما تطلع المعلومات حنزلكم فيديو واقول لكم على سالفة لانا هاي القصة كلها، لانه حرفيا يعني التحديث جديد، اكيد ما حد يعرف بهاي السوالف. يعني لا نبحث اكثر، ما ادري، بس ما يقبلون يدخلونه. شو لانا؟ تذكرون اكو تحديث قديم كان لانا، تحديث قديم بدرستم برست، لانا حاطه face هذا نفسه، هذا ال face اللي قاعد تبكي بيه، حطت لانا نفسه. GG والله قاعد تسوي شي ما قاعد نعرفه، ولا احد بدرستم برست قاعد يعرف هاي السالفة شلون. مذكرات لانا، مذكرات لانا كلها ماخذيها منا كلي فوق نزلوها لهذا المكان. اعتقد هذا كان مكان سري قبل عندهم. اللي يعرف، تذكرون انتو، اللي يعرف سالفة لانا حيعرف انه انا ايش قاعد احكي. لانا عندها قناة، وقبل قناة يعني باليوتيوب بيها 3 فيديوهات، والفيديوهات كانت يعني حرفيا والله رعب. يعني كانت اعتقد لانا بهذا المكان قبل قاعدة تصور فيديو ومنزلته، وهم عندها user حساب موجود كل شي. يعني ما ادري ايش صاير هنا. اللي يتذكر، اللي يلعب درستم برست قبل حيتذكر انه هاي لانا، مو يعني مو قصدي انه هاي لانا، قصدي انه هذا ال face كان موجود قبل، وكان بالتحديثات القديمة كان اكو هيجي face. انا كنت العبها قبل، وانا اصلا من قبل العبها بس بحساب ثاني، مو هذا حسابي الاصلي. العب درستم برست، وهاي اعرف هاي السوالف مال التحديثات وهاي سو. وكانت لانا قبل بالتحديث من التحديثات كانت قاعدة تبكي، وما اتذكر طبعا اكيد. والسالفة هاي طبعا نص اليوتيوبرية حكوا عليها، يعني تقريبا حيصير فيديو كله انا قاعد احكي على سالفة لانا. ويا شباب خلينا نطلع نفتش اكثر. وهنا صورة لانا كانت موجودة، اختفت حرفيا، بس شغلات لانا بعدها كلها هاي موجودة، بس الصناديق وكرسي لانا وصور لانا ماكو ماكو. تذكرون بطن الوحش كانت هنا، هنا ما ادري، هنا او هنا، لا هنا اتذكر، هنا اختفت وهذاك المكان طلع بدالها. خل نشوف اماكن سرية خاف نلقى. شباب والله ما ادري عن سالفة هاي لانا. تعرفون شو كنت دريتها؟ استوني قبل ما ادخل درستم براست، يعني قبل ما اصور فيديو، انا انصدمت اول ما شفت هاي السالفة مال لانا. حرفيا اني وقتها قلت الها ما اصورها هيجي اصلا، ما يجي وقت ثاني يا شباب. حتى طلع لانا هنا، هاي المذكرات بعدها موجودة، بس نحن شلون اجت هنا وش صار على مود هيج صار بيها بالتحديث وقبل التحديث ايش صار؟ تعرفون قبل ما ينزلون هذا التحديث كنت انا قاعد العب وطلعوني فجأة، طلعني من هذا ال map، طلعني من هذا ال map. وتقريبا يعني ما سالفة الانترنت او السالفة، يعني ان السالفة انه الناس هواية، يعني هواية صار او شي صار، لا تحديث. هو اول شي، البارحة كان اكو تحديث الروبلوكس نفسها، انا ثبته ودخلت درست مرات كان يختلف عن كان من قبل، وهنا كان ماكو هاي السوالف. بس سالفة لانا الكل قاعد يحقق بها، العرب والاجانب قاعد يحققون بهاي السالفة. بس يعني كرسي لانا ما نروح واقع، ايش صاير بيها؟ جيجي مسوية هاي شيطانة، هاي تكون جيدي، هي مؤسسة ال map، هاي شيطانة، شيطانة كبرى هاي. يعني شايفة وحدة لها عين، والله ما ادري، بس بالاخير تبقى لعبة. بس حتى لو لعبة يعني عليها هواي شغلات، وهذا ال map يعتبر يعني map حيل مشهور، يعني تقريبا عرب واجانب وكل من انحاء العالم يلعبون هذا ال map. ال map له قصة حيل قديمة، هو قديم ال map، يعني بالبدايات كان من شهر، كان ما من شهر بعده، فكان شوية يختلف عن هسه. اول ما الشهر بدت هاي سالفة لانا تطلع وهاي السوالف، وكنا بوقتها كنا ما نصدق هاي السوالف، نقول كلها كذب بس تحريات، لان كان قبل هيك تطلع. بس يعني اللي يلعبون من اول شي درستم برست يعرفون هاي سالفة لانا ايش صار بيها. يعني انا من قدام العب درستم برست بس بحساب قديم عندي، كان بوقتها. قديم قديم حيل، كان ماكو VIP اصلا، كان بداياته، يعني بعده كل شي ما منشور ولا شي. بس بدأ شوية تطلع سالفة لانا، بدأ شوية ال map يتغير، وبدأت كل season يتغير عن القبله. القبل كان بالبدايات ماكو اي شي، وكان حتى ماكو لانا، كانت بداياته كان حتى ما اتذكر طبعا البدايات حيل، كان قبل هاي السوالف قبل سنتين كذا، يعني بدايات تأسيس ال map هاي. قبل ترستم برايس كان يختلف هواية، نفس ما قلت لكم ألف مرة، يختلف هواية هواية حيل، يختلف عن هسه. season عن season تطلع إشاعات هواية عن لانا، تبدأ تطلع شغلات واحنا ما نصدق، بنفس الهبلان قاعدين نكذب. بس بدأت بآخر سيزونات، هذول السيزونات الأربعة، اللي هو من ال season اللي قبله، ال season مال لانا، هاي السوالف مال المكتب الصغير مال لانا، من ال season هذا الرابع، الخامس، ما ادري، من ال season لحد هذا ال season بدأت اشاعات لانا تطلع بكثر، يعني بهواية. ما ادري كم حكيت، بس اشاعات لانا بدأت تطلع، وبوقتها كانت اتذكر اشاعات لانا العرب والاجانب والهنود والما ادري منو هم يحجون عليها، بس كان يعني ما لها اهمية نفس هسه. يعني هسه اكيد جميع يعني الاجانب احسهم اكثر يلعبون من العاب درجة امبرايست، اكيد هسه انصدموا من هاي السالفة، والعرب كذلك يعني همين انصدموا، وكل شيء كل يلعبون درس امبرايست انصدموا من السالفة هاي اللي قاعد يسووها. يعني والله اكتب هلا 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 هلا. اعتبره ما انطرت الشباب هذول، ما ادري بيهم، بس يحجون بين نفسهم، مستحيل اي احد يقول لهم هلا ما يحجون. طبعا عرفتكم بكل شي، بس اكو حقيقة شوية غريبة قاعد يقولون عليها، انه مرات يعني هاي اذا تشاهدون فيديو قبل هذا الفيديو، ادري هو كلش مهم يعني، بس انا اضطريت انزله، كنت بوقتها ما اريد، بس قبل هذا ال season يعني season ال party اللي هو ال season اللي قبل هذا، طلعت واحسها يعني ما ادري انا بوقتها هذا كان hack، كان تعليق عندي، طلعت انا ودامجة بلوزة، يعني بلوزة وحطتها حمراء، يمكن ما ندري اي شيء، انا كل شيء ما ادري بوقتها، انصدمت اول ما شفت، يعني قلت هاي صاير وشنو هاي، و glitch اكيد، بس مو glitch هذا. هاي كانت لانا ملابس قبل قاعد تنبه الناس انه لا تجي لهم، ونعرف كنا قبل قصة لانا بالضبط، يعني اللي يفهم قصة لانا يعرفها. هذا المكان حرفيا ما قاعد يخليني العب، ما قاعد اقدر العب دراسة مباراة زين، ما ادري كل ساعة قاعد افكر بهاي سالفة لانا. وحتى الى شوفوها خطية، شوفوا شوفوا شوفوا، لا تلاحظون يعني بنية قاعد تبكي. طبعا احنا نعرف قبل انه لانا شريرة كانت، يعني ندري كنا اللي يعرف قصة لانا يعرف انه شريرة هي، بس ما اتوقعت بهالخباثة مؤسسين ما بيحبسون لاعبة عندهم. هاي اشاعات وهاي مو لانا وهاي منتحلة وما ادري، لا يا شباب، اللي شو اسمه، تذكرون التحديث مو هذا، قبل تحديث ال party، بدأ تحديث ال party كانت لانا مو لانا، كان واحدة ثانية. هسه ارقص ويطلع. كانت وحدة منتحلة شخصية لانا قاعدة، بس بعدين شو ما نشوف الا لانا جاية. يقولون انه لانا جتي بدل المنتحلة كانت قبلها، يقولون جتي، وهاي استفادوا منها حيل هاي المعلومات، يقولون جتي وهي بدال لانا صارت. يعني هسه منو يسوي لنا الاظافر زين؟ يعني يا شباب لانا وين؟ شلون يعني صدق انا محاول skin ولد من الذكاء، يعني ما ادري خلينا نشوف ايش كاتبين، خلينا نشوف nail tech. اح ناديد مع فاديد. ما ادري القصص هاي شبيها ومعروفة. هذا شنو؟ انا ما قاعد اعرف هذا شنو فايدته، حرفيا لازم ابحث على مدة اعرفكم. ما ادري، جاني فضول انه ابحث ليش صار هيك بلانا، وليش انحطت بالسجن، وليش كل هاي السوالف، وليش اصلا من حبسه. تذكر اللي يتذكر التحديثات القديمة يعرف انه هذا اكو كان مكان سري قبل بهذا الشكل، وكانت قبل هذا التحديث، بداية تحديث ال party، كانت موجودة منتحلة ليس لانا، واحدة ثانية، بس فجأة بيوم اتغيرت لانا، صارت باعو. التحديث القبل كانت اكو لانا شو تسوي؟ كانت يعني دوما تعبانة من الشغل وما ادري شنو، تنزل راسها، اول ما تحرك تسوي حركات مجنونة، يعني اذا تشوفون ال YouTuber شلون نزلوا عليها يعني حتنصدمون. قبل انا بالفيديو منزل يعني حركاتها حيل مجنونة مجنونة او هواية، يعني تتغير وترفع ايدها وتقلب وجهها هيجي، يعني ما اقدر اسوي لكم طبعا، بس يقول له تعليقات، سواء واحد يجي راسه مربع يقول لي تعليقات ما بعادي وماكو، هاي قصة لانا كلها كذب بكذب، وقصة لا هذا يقلش ما ادري شنو وضعه. يا عمي نزلني، اكره هذا، اموت من هذا ال glitch، ما ادري ليش يرفعني للسما وما ينزلني. يا عم شنو شباب؟ طبعا اخيرا نزلت بالدفرات. okay، هذول قاعد يسوون الشخصيات وما مهتمين بالسالفة هاي مال لانا، شنو الغباء يا عم؟ قاعد تلعبون درستن برست كيف؟ قبل ساعتين دخلوا بدرستن برست وكل شيء ما يعرفون. هاي شلون وصلت ال ranger queen، ما اعرف بنجر queen ما اعرف، لا هاي شو اسمه، هاي داخله صالة هواية، شو اسمه، من كنت قاعد العب. هاي هي البنية، اتذكر هيك اسمها، كان هي عندها ال ranger queen مع بنجر queen، هذا ال rain queen، وكانت يمي هنا بالهذا وقاعد تكتب what وشنو وش صاير what لانا، يعني قاعد تسأل لانا، ولانا يعني شو تجاوب؟ تقول لي yes محبوسة، اني محبوسة، تعال انقذيني تعال. طبعا ما حد جاوب، شنو الغباء؟ قلت لها طبعا ما حد جاوبك، بس يعني انا من بدأت اسأل الناس اللي يعرف لازم يقول، وقلت لهم what وشنو سالفة لانا، واكو كانوا عرب وسألتهم شنو سالفة لانا وش صاير، وقالوا اول مرة نعرف هاي السالفة، وانا اعرف لانا، وانا لاعب درستن برست قديم، لاعب درستن برست قديمة، وما ادري ايش صاير. يا شباب وصلنا لنهاية الفيديو، اكتبوا بالتعليقات سالفة لانا وشنو هاي السالفة اللي قاعد تصير، ولانا ايش بيها، وليش مخطوف، وليش محبوسة، وكل هذا. حرفيا دخلت بالي من الصبح اني يعني بالي ليش لانا هيك مخطوفة وليش خاطفيها. تعرفون اني شفت فيديو وعرفت بعدين، بس ما قلت هاي كلها كذا، درست ومرست لعبته بس اول ما شفت طبعا كنت يعني ما اروح بس اغير شان، وكنت ما انتبه على سالفة هاي، بس اول ما شفت هذا المقعد مال لانا ولانا وقع هنا اني انصدمت صدمة عمري. قبل كان بتحديث انه الكرسي مو واقع، يعني قبل اللي يعرف درست مرست بداياته كانوا يحطون كراتين بس هيجي، وكان لانا ما موجودة. انا كنت بوقتها يعني ما اهتم لهاي السالفة، لان كان بعدها مو بالانتشار، يقولون كانوا ماكو واحدة يعني تسوي اضافة، كانوا ما اعرف هاي السوالف. بس في التحديثات قبل تحديثين ثلاثة، قبل ثلاث تحديثات كانت اكو سالفة لانا هاي كلها منشورة، ويعني بس مو كان بأهمية. وبس حطوا like اشتراك ومع السلامة. قولوا لي بالتعليقات شنو سالفة لانا، والله يعني يلا عود اشوف واشرح لكم فيديو وانزل فيديو قريبا قريبا، حينزل لكم فيديو لانا وشرح لانا وشلون صار هيك حعرف. وبس مع السلامة.